لا لا معانا كمل. بقى. ايوه. انا قلت اسيبك. لا تمام. لكن تمام. معانا طبعا ضيف عزيز عليا جدا، دكتور عماد درويش، زميل الكليه الملكيه البريطانيه لامراض النساء والتوليد، واستشاري علاج تاخر الانجاب والحقل المجاري بمراكز الرياض للخصوبه والصحه الانجابيه. دكتور عماد منورني في الناس الحلوه، وسعيد جدا بانضمامك لنا في هذا الحوار الشيق العلمي. ربنا يخليك دكتور ايمن، بشكل حضرتك جدا، اهلا بيك واهلا بحضرتك. عايز ابدا بانواع اكياس المبيض، ايه انواعها؟ تمام. هو زي ما دكتور هشام كده بدأ بالذكر وقال الانواع بتاع الكيس اللي على المبيض. قال اول حاجه الكيس اللي هو ممكن يكون فيه الميه، وده اللي احنا بنسميه الكيس الوظيفي اللي موجود داخل المبيض. وتاني نوع اللي هو ممكن يكون فيه دم، وده بنسميه كيس دموي في المبيض. وتالت نوع في مادة شوكولاتية، ده بنسميه كيس شوكولاتي أو كيس بطانة رحم مهاجرة موجود في المبيض. النوع الثالث اللي هو بيبقى موجود فيه الدهون، وده اللي احنا بنسميه هو لفظ يعني سخيف شويه، بنسميه كيس ورمي، لانه هو نوع من انواع الاورام الحميده في الاغلب بتبقى موجوده على او بتبقى داخله في او في تكوين نسيج المبيض. دي اكتر الانواع اللي هي بتبقى موجوده، واللي احنا ممكن نكتشفها اثناء الكشف على السيده اللي هي بتعاني من تاخر الانجاب. طبعا هي الاسباب بتبقى بالذكر كده الكيس الوظيفي، يعني في اضطراب حصلت في الوظيفه بتاعه البويضه نتج عنها تكوين الكيس ده. البويضه المفروض ان هي تخرج علشان يحصل التبويض، ما خرجتش، اتحوشت جوه المبيض، عملت كيس وظيفي. الكيس الوظيفي ده ممكن يبقى موجود بحالته ويكمل مع السيده، وممكن يحصل فيه بعض التغيرات، زي ايه؟ ان يبقى فيه شويه نزيف او دم داخل الكيس ده، ويتحول من كونه كيس وظيفي الى كيس دموي في المبيض. النوع الثالث اللي هو بيبقى ناتج عن مرض بطانه الرحم المهاجره، وزي ما قلنا قبل كده ان هو بطانه الرحم المهاجره اللي المفروض لها المسار الطبيعي بتخرج اثناء نزول الدوره الشهريه، بتخرج بتتنقل من المكان الطبيعي اللي هي موجوده فيه، وبتروح تسكن في اماكن تانية جوه الجسم. من اشهر الاماكن دي ان هي تبقى موجوده داخل نسيج المبيض وتعمل الكيس الشوكولاتي، اللي هو من اكتر الحاجات اللي هي ممكن تاثر على وظيفه المبيض وادائه بعد كده. يجي النوع الرابع اللي هو الكيس الورمي اللي احنا بنسميه الديرمويد سيست، وده بيبقى عبارة عن خلايا في المبيض خرجت عن المسار الطبيعي بتاعها، وحصل فيها بما يسمى بالتحور، بقى عبارة عن خلايا جنينية موجودة قدرت تكون أعضاء مختلفة. يعني ممكن الكيس ده يبقى موجود فيه دهون، ممكن يبقى موجود فيه جزء من الغدة الدرقية، ممكن يكون موجود فيه جزء من العظم، ممكن يكون فيه أسنان، ممكن يكون فيه شعر، وله اكتر من صوره ممكن يبقى موجود بيها. واللفظ بتاعه اللي هو كيس ورمي ما يليقش ناس كتير، لانه بنسبه كبيره جدا جدا بيكون ان شاء الله حميد وما يأذيش السيد.